بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله، ما شاء الله. حتى فتحت أبوابها. سبحان الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله، ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. سبحان الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله أكبر، الله أكبر.
إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى أحسنت يا شيخ. طيب طيب ما شاء الله. طيب يا شيخ أحسنت. اللهم زد فزد. بارك الله لك. حياك الله. ما شاء الله ما شاء الله. محبت कीजिए محبت कीजिए. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. حتى سبحان الله ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. حتى أحسنت يا شيخ. طيب طيب يا شيخ. طيب اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. حياك الله. اللهم زد فزد. بارك الله. بارك الله لك يا شيخ. بارك الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. ما شاء الله. سبحان الله. وسيق الذين
اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. حتى إذا أبوابها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا माशाअल्लाह हय्यक अल्लाह। नाराए तकबीर। वंड कहानी कीती खले जे भाभीओ, जिस तरह पहले मोहब्बत करते थे मोहब्बत ढिली पै गई जे। पहली मोहब्बत बड़ी सख्त सी तेज सी, हुण जे ना बारिश घट गई तो यार कहानी वंड चंगी गल नहीं। सारे मोहब्बत करो माशाअल्लाह। ये तुहाडा प्यार पूरा साल याद रखणगे इंशाअल्लाह। आइंदा साल भी इंशाअल्लाह साडे कोल आउणगे ते अच्छियां यादां लैके जान। सारे भाई प्यार करो ना, प्यार दा मतलब समझदे हो? सुभान अल्लाह। सारे भाई इधर दा पासा मैनूं हौला लगदा। وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. سبحان الله ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. सुभान अल्लाह माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। शेख साहब दे ना दाई तरफ हौले बंदे बैठे ने ते बाई तरफ पारे बंदे बैठे ने, लेकिन हौले बंदे बढ़ते जा रहे ने। وترى الملائكة حافين من حول العرش. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله طيب طيب يا شيخ طيب ما شاء الله وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله علم القرآن ما شاء الله خلق الإنسان الله أكبر الله أكبر خلق الإنسان علمه البيان الله أكبر दिलों में उतरता जा रहा है माशाअल्लाह माशाअल्लाह وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بسم الله الرحمن
سبحان الله ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله لك بارك الله لك يا شيخ بارك الله لك. أحسنت يا شيخ. طيب طيب ما شاء الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان ما شاء الله ما شاء الله. والشجر يسجدان سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا. ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. طغوا في الميزان
माशाअल्लाह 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 طيب يا حبيبي طيب ما شاء الله بارك الله لك بارك الله لك ما شاء الله فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله والحب ذو العصف والريحان ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم ما شاء الله مالك يوم الدين الله أكبر الله إياك نعبد إياك نعبد الله إياك نعبد الله إياك نعبد الله إياك نعبد الله أكبر وإياك نستعين الله اهدنا سبحان الله اهدنا آمين اهدنا آمين اهدنا الصراط المستقيم ما شاء الله إياك نعبد الله أكبر الله أكبر الله وإياك نستعين الله أكبر اهدنا آمين اهدنا آمين اهدنا آمين اهدنا آمين اهدنا آمين اهدنا آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين سبحان الله سبحان الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر الله أكبر जिंदाबाद माशाअल्लाह जिंदाबाद माशाअल्लाह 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 بسم الله الرحمن الرحيم الله
سبحان الله سبحان الله ما شاء الله إياك نعبد الله أكبر إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء الله صدق الله العظيم तशरीफ रखें भाई तशरीफ रखें माशाअल्लाह जज़ाकुमुल्लाह अभी हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने एक तरह इंशाअल्लाह नात शरीफ पढ़ेंगे अरबी में इंशाअल्लाह आप भाई तशरीफ रखें माशाअल्लाह हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान तीनों एक ग्रुप की शक्ल नात रसूल मकबूल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي مبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر نبيا ورسولا عربيا طلع البدر نبيا ورسولا عربيا طلع البدر نبيا ورسولا عربيا ينشر القرآن نورا وضياء قدسيا ينشر القرآن نورا وضياء قدسيا ولكم بيتنا حيارى وارتقبناه مليا ولكم بيتنا حيارى وارتقبناه مليا فبدا
مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء قوله قول فصيح يتحدى البلغاء قوله قول فصيح يتحدى البلغاء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء أيها الهادي سلاما ما وعى القرآن وطلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس عدد كل معلوم لك يا